احمي نفسك وعائلتك من الفيروسات. وصفتين لتقوية المناعة غنيتين بفيتامين سي يخلصانك من مشكل الكحة، الرجح، السعال، ضيق التنفس وارتفاع درجة الحرارة، كذلك البلغم الذي يعاني منه الكثير من الناس، الربو والحساسية خاصة في فصل البرد والشتاء. نبدأ على بركة الله. بالنسبة للوصفة الأولى سأحتاج هنا كما تشاهدون معي الثوم الذي يعتبر مضاد حيوي طبيعي أكيد ويستعمل في عدة أشياء من بينها وصفات لتقوية المناعة. ولا ننسى أنه مفيد جدا لأمراض فقر الدم، نقص الحديد، كما يساعد كذلك على التوازن الحمضي، وكذلك يخفض مستويات الكوليسترول في الدم، يحد من الجلطات الدموية، ويحارب الأمراض المعدية، معالج للزكام، وكذلك واقي من السرطان. سأخذ هنا قنينة زجاجية أضع فيها فصين فقط. بعد ذلك أمر للمرحلة الموالية. لمن يشاهدون الفيديو أول مرة أتمنى أن تضغطوا على زر لايك أو اشتراك للتواصل بكل جديد. الفيديوهات مع قناة عبد المغيث. من يعاني من مشكل البكتيريا الفطريات ويريد التقليل من الالتهابات خاصة التي تكون في الرئة، الإنفلونزا، الرشح والسعال، عليه بالدرسين أو ما يسمى بالقرفة. وعلى فكرة بالنسبة لهذه الوصفة صالحة حتى لمرضى السكري بحيث تقلل أعراض الالتهابات وتنظم مستويات السكر في الدم. سأحتاج منها كمية معينة تصل تقريبا إلى 3 أعواد أضعها في هذه القنينة، ولكن على فكرة يجب أن تكون جديدة. مكون آخر جد صالح للجسم وأنا أسميه ملك الوصفات بحيث يعتبر أفضل مضاد حيوي طبيعي وعلاج لأمراض الجهاز التنفسي، المشاكل التي تكون في الرئة، ننظف للرئة، إنه الزعتر الذي يعتبر كذلك مخفض لمستويات الكوليسترول في الدم وطارد للغازات للتشنجات التي تكون في البطن. لمن يعانون من جفاف الحلق ويحسون بألم في اللوزتين عليكم بهذه العشبة السحرية والتي نافعة كثيرا بالنسبة للنساء، ولكن بالنسبة للرجال لا تستعملوها أبدا. كذلك تقلل اضطرابات النوم وتعالج الالتهابات الناتجة عن العدوى بالبكتيريا، تخلص من التوتر والقلق. إنها حبة حلاوة كما تشاهدون معي، ملعقة صغيرة كافية نظرا لغناها بمغذيات أو مكونات طبيعية تعالج مشاكل الجهاز التنفسي. بالنسبة للرجال إذا كنتم ستستعملونها فأنصحكم ألا، إذا كنتم ستستعملون هذا المشروب أنصحكم ألا تستعملوا حبة حلاوة وعوضوها بالنافع، يعطي نفس النتيجة. أضيف كذلك 4 حبات من الباديان أو نجمة الأرض إلى هذا الخليط. لا ننسى القليل من خدنجال، أضيف نصف لتر الأول. ثم بالنسبة للخدنجال ليس صالحا بالمرة للنساء، يعني خذوه بحذر. التعب والإرهاق وفقني ووفقكم الله
نضيف إليه لتر من الماء كما تشاهدون معي، وأقوم بغلق هذه القنينة. ولكن قبل ذلك، لمن يحسون بأعراض كورونا عليهم بأخذ أدوية الطبيب، إضافة إلى مكملات كما تشاهدون معي أو مشروبات ساخنة للتغلب عليها بإذن الله. ملعقة صغيرة من الزنجبيل أو سكينجبير الذي يمنع تخثر الدم ويقوي المناعة. المرحلة الموالية، أقوم بأخذ حبة من الفلفل، ويجب أن يكون أخضر بحيث فوائده تكون أكثر ويكون لونه لامع أو جديد. لا ننسى أنه غني بالكالسيوم ويساعد كذلك على الحفاظ على صحة الأسنان والعظام، ويخفف من الألم والورم ومن البلغم أو المخاط الذي يكون في الرئة. كذلك يخلص من آلام الرأس وعلاج فعال الشقيقة. في هذه الأثناء عندما يكون يحترق نقوم بشمه أو نقترب منه ونشم تلك الرائحة، الشيء الذي يخلصنا من آلام الرأس وكذلك يخفض درجة الحرارة. بعد أن قمت بشيها أضعها في كيس بلاستيكي وأمر للمرحلة الموالية، وهي مرحلة التقشير. كذلك أقوم بنزع البذور أو ما يسمى بالزراعة، أضعها جانبا وأرجع لكي أنظف المكان. أكيد نظافة المكان تلعب دور كبير. أقوم بأخذ هذه الكمية أضعها جانبا. فص من الثوم المضاد الحيوي الطبيعي. وأكيد في هذه المرحلة سنقدم لكم نصائح ونقدم لكم من هم ممنوع عليهم استعماله. هكذا أقوم ببشره أو حكه. وبعد ذلك أقوم بإضافة ملعقة كبيرة من زيت الزيتون الطبيعي، وأضيف إليه كذلك القليل من الزنجبيل أو قليل من الإبزار، وأقوم بخلط المكونات. ولكن بالنسبة للزنجبيل تكون كمية وفيرة قليلا لكي تعطينا نتيجة جد رائعة.
فوالا كيف كتشوفوا معايا. نقوم بالتحريك. أضيف كذلك ربع ملعقة من الكمون البلدي الذي يعمل على تدفئة الجسم وكذلك إزالة البلغم وتخفيض درجة الحرارة. وأضيف كذلك هنا الفلفل الأخضر، أؤكد أن يكون أخضر لكي يستفيد جسمك منه. أقوم بخلط المكونات وأضيف إليه ربع ملعقة أو القليل من الملح، وأضيف كذلك ملعقة كاملة من القزبرة، وأقوم بخلط المكونات. على فكرة هذه الوصفة تنفع حتى لمرضى فقر الدم. فوالا كما تشاهدون معي. نقوم بتناول هذا الخليط وصدقوني سترتفع مناعة جسمكم. وكذلك نقوم بشرب الخليط الأول أو المشروب الأول على طول النهار وهو دافئ بالصحة والراحة.